السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الكرام في قناة إيمن داف في درس جديد من دروس ربح من الانترنت. لبالي عندي بزاف محكيتش وعندي بزاف ما حطيتش فيديو 3 جور ظروف. عندنا تطبيق جديد. هذا التطبيق يخليك تشحن جميع بابجي اللي حابين يشحنوا. على بالي بزاف كاينين من جميع بابجي اللي حيشحنوا، اسمها حابين يشحنوا بابجي ولا فري فاير ولا يمدلك جوجل بلاي، يمدلك رصيد باي بال، سولت باي بال. التطبيق هذا قبل ما نبدا نعطي عليه نظره الوهم مليح. التطبيق هذا قادر يمشي برك ويحسب لك مدايرين وشو جميع سبور. مهم نبداو ديريكت نروحو الاب ستور. اب ستور ولا بلاي ستور. اب ستور بالنسبه للجماعه اللي يخدموا بنظام الاي او اس، والبلاي ستور بالنسبه للجماعه اللي يخدموا بالاندرويد. اسم التطبيق يودو، نكتبو يودو، نهبطو عند يودو راينين. هذا أو معناته تاع تجري أو قالك لهنا كاش فور والكين اند راينين، نسلكك حق ما تمشي وتجري. مهم تيليشارجيوه، كي تيليشارجيوه نلضعو على اوبن، ندخلو هنا. هذه واجهة التطبيق. في الدخلة تاعو كاين تسجيل اكونت جديدة بالفيسبوك ولا بالجيميل ولا بالنيميرو تليفون، تلصق على هذه اللي فيها شغل تليفون، تكتب نيميرو التليفون تاعك ولا تسجل بالانستغرام. اذا ما تعرفش لونجلي كاين لهنا تلقى على اللانجويج هذيك اللي فوق، تبدل فيها فرونسي، فيها برتغاليه، اسبانيوليه واللغات الاخرين تاع الشينويه والكوريه. المهم حنا نخليوها انجليش. نوليو هنا نسجل. مثلا هو اللي بغى يسجل بالنيميرو التليفون يسجل بالنيميرو التليفون. نديرو نيكست، نفوت لهنا لنا قالك خير البلاد اللي يتابعوني من مراكو من تونس يديروا مراكو ولا تونس، اللي من الجزائر يخلي الجيريا. يلا نيكست. لهنا قالك بلي ما تقدرش تبدلها من بعد، دير اوكي باه يفوت. الكود دوك نحطو بجانب الفيديو، لفظو سكيب. ندخلو هنا نيكست هذه يشرح لكم برك التطبيق واش يدير. نيكست دوك نشرح لكم انا كل ايطاب. اول شي ها واش قالك امشي، قالك امشي ونسلك. قالك انفيتي صاحبك تدي 300 نقطة وهو يدي 300 نقطة. عند ريسايف هذه اور هذه تروح لهنا ثاني تلفظ عليها. كل يوم يحطوا شغل تدخل، كل يوم تدخل، كل يوم تهز 300 من تطبيق شغل دخول يومي. عندك هذه تاع ستاب، هذه تاع الجري، تجري وتدي ريورد. عندك كل 1500 ستاب عليها السلاك نتاعها. هذه والكين اسمها تمشي برك. وراينين ثاني عندها ثاني شحال تربح. هذه من الفوق، وهذه اللي جايه من الفوق اللي هنا شغل حذا اليودو. كلمه يودو يجي الفوق طول اي شغل دولار هكا جيفت هديه لض عليها. هذه هنا يجيوك نتاع النقاط اللي تهزهم كل يوم. هذه ديما ديروها مع تدخل لريسيف اورد. هذه تتفرجوا فيديو كي يمشي الفيديو هذه يمدلكم 300 نقطة. تبقاو تفرجوا لي فيديو تدير 300 نقطة حتى توصلوا. يسمى هذا اللي حاب يبقى غير يتبع لي فيديو يسمى ما يمشي ما راه. هي مليحة باسكو تمشي وتسلكي عليها. برك نكمل الإعداد. أو بقالو 14 ثانية يكمل الإعلان هذا. كل ما تمشيو الإعلانات كل ما تديو ديما 300 نقطة. أو قريب يكمل. سي بون كي كمل تروحو على الإكس هذيك اللي فوق تلصقو عليها. سي بون هاي دخلت لي نقطة بوان. هذا كل يوم تجيو تلصقو كيما لهنا قالك تقرا هذوك اللي في الدخلة، تقرا شغل قوانين لابليكاسيون. تدي 2 نقطة ومكتوب زي 2 تلصق على ريسيف اورد.
ريسيف اورد هذه تدي جوج نقاط. اذا بغيت شغل دوبلي الاور تاعك سما هي عليها 2 نقطة. قال لك تفرج فيديو تدي عليها تريبل، تلوض على كاع تريبل بوينت تفرج اعلان. انا مانيش حنديرو سماني فاهمتكم كيفاه. عاوز هاد لي زوج نقطة اذا تفرجت الفيديو 2 في 3 يسمى تولي 6 بوان دوبليها. ولا هنا كل يوم يقولك واش لازم دير. قال لك هنا دير اسم يسمى دير اسمك في الابليكاسيون تدي 5 نقطة. دير واش انت مال ولا انثى جندر انفورميشن. يجيو يوميا هذو تنفيتي صحابك تدي 300. تتفرج الاعلانات تدي 9 نقطة. دير جام كاين لي فوطو لي فيديو اللي هنا تدي 1 بوان. تنفيتي 10 صحابك تدي 100 بوان. يسمى 300 هذيك تديها كي تلحق 10 تدي 300 ثاني وتزيد تدي 100. ونفس الحكاية تنفيتي 100 من صاحبك تبقى تدي 300 كي توصل ل 100 عبد انفيتي تدي 1000 بوان يوميا. مازلت ما بديتش انت كيفاه تربح من التطبيق كيفاه تمشي. كي تلموا لي بوان تروح عند اكسشينج هذه فوق وين مكتوب 303 نقطة. تضغط على اكسشينج. لهنا قال لك 72 ألف نقطة يردها لك باي بال. 11,000 هذه 117,000 نقطة يبعثوا لك يسمى تمد لهم لي بوان هذو يبعثوا لك $5. نفس الحكاية كامل. كاين هذا يسمى هذا تاع تحويلات البايبل. ولا هذه تشري ولا هذه تبدل النقاط نتاعك بحساب في اي بي في لاكونت في اي بي او يسمى فيه لي زيكزارسيس بزاف ولي فيديو ما يهموش. هذو ما يهموش هذو هو رسمي كامل في باي بال. نوليو لورا. هو لابليكاسيون باه يسمى مثلا حاب تجري مثلا حاب تمشي واش يدير لابليكاسيون. حاب تجري تروح عند راينين تلفظ على ستار وتروح البارامتر تاعك تخليه يسمى يديتاكتي بلي راك تمشي. وبعدها تلفظ على هذا البوطو اللي فيها عبد يجري. كاين عبد يجري وكاين عبد يشوفي وكاين عبد مثلا يدير في ليكزارسيس. تسمى كل واحد او تلفظ عليه برك هو يديتاكتي. لازم لكم الكونيكسيون بلا كونيكسيون ما تمشيش باسكو يحتاج الكونيكسيون باه يتاكد صح راك تمشي ولا ماكش تمشي ويبقى يحسب لك لي بوين. هذا واش عندنا في الابليكاسيون هذه. اسمها ابليكاسيون لهنا تجي لهنا تروح اذا حاب تشوف شحال عندك المتابعين وشحال صديق يتابع فيك وشحال نجم درتها. تروح عند هذا العبد اللي جاي الاخر. هذه تاع اليد يمد لك دي زيكزارسيس لابليكاسيون. بعد اذا حاب تتبعو يسمى بغيت تخدم اكزارسيس تاع حديد ولا تاع ورك اوت فيتنس هذا من لابليكاسيون. بعد هو اصلا تاع الفيتنس وورك اوت جي لهنا طونطريني تتبع هذا. وهذه يتبع لك قلبك يسمى قلبك مثلا دقات قلبك كي طونطريني وكلش. هذا واش عندنا في الابليكاسيون تاع اليوم. ابليكاسيون مليحه طونطريني وخليه يمشي وتربح لي بوين تبدلهم بعدا براسيت باي بال. كي تبدلهم براسيت باي بال هذا يقبل دفع البايبل غير مفعل. ونقول بايبل غير مفعل بايبل كندي غير مفعل ولا بايبل فرنسي غير مفعل. بايبل جزيري ما يصلحش جزيري لازم يكون فيريفايد. تسمى تقدر تحل غير مفعل باي بال وتبعث ليه دراهم يبعث لك نورمال. هذا ماشي كيما كليب كابس. المهم نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله.